10 دقائق قبل الفطور كنت وجدت هذا ال dessert اللي يجي خفيف وبنين، واهم حاجة اقتصادي. تبعوا الاخير راح تشوفوا كامل التفاصيل، وما تنساوش ثبتوا la vidéo. في كاسرونه ندير نص كاس عصير ليمون، نص كاس ماء، 5 مغارف سكر، مغرفه ونص تاع نشا، نزيد عليهم مبشور الليمون ونعناع مقطع صغير. نخلط كلش ونديه فوق النار حتى يغلي. قبل ما يفقال نجي نصفيه ونعاود نرجعو فوق النار حتى يفقال. نحط الخليط نتاعي في ال congélateur باش يبرد لي rapidement، ونجيب un récipient ندير فيه كاس كريمة سائله. خيرو كريمة اللي تكون جودتها مليحه. نطلعها بال batteur ولا بال pétrin حتى نتحصل على شونتي، ونزيد عليها الخليط نتاعي اللي كان déjà برد. هكذا تكون الكريمة نتاعي واجدة. نديرها في une poche ونعمرها في des verrines. les verrines درت فيهم un biscuit، خيروا البسكوي اللي حبيتو وتقدروا même ما ديروهش. et bien sûr التزيين يقعد اختياري. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تشاركوها مع ناسكم وحبابكم، وصحة فطوركم.